أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو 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 الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا الملك هو
سبحان الله عما يشركون هو هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم يا حتى مطلع الفجر. صدق الله.